السلام عليكم خاوتي، ديرونا اللايك وصحة رمضانكم وصحة فطوركم. يعني والله غير هذا المدرب تاع السقلة ماشي مدرب كرة قدم، مدرب السقلة هذا ياسين مانا، هذا والله غير داير حالة في les réseaux sociaux، هضروا عليه يعني كاع 11 مونديال، الجزيرة، كاع يعني كاع المواقع تاع sport كاع هضروا عليه. يعني c'est du jamais vu تاع الصح. يعني ماشي وحده ولا سقله وحده، راكم شفتوا les vidéos، سيد بصق عليه ظهر. راني حير انا، هذاك شي كيما هذا l'entraîneur. والمشكل ما خرج بحتى تسريح، يعني اعتذار ولا قال ما على باليش، قال كنت صايم غلبني رمضان ولا je sais pas انا، والو، حسو كاع ما بانش. هذا normalement يتعاقب، هذا تزيد يتعاقب ويزيد double عقوبة على جال التبهدايل اللي دار لنا. درنا vraiment تبهدايل، انا jamais شفت هكذا تا واحد يضرب بالسقال.